السلام عليكم. الا لاحظتوا معايا في الفيديوهات اللي فاتوا، كنا كنستعملوا هاد ال module d'entrée analogique en tension، وكنا كنديروا معاه واحد ال module de sortie tout ou rien، يعني واحد l'entrée analogique كتحكم لينا في هاد ال sortie tout ou rien. يعني مثلا كنا كنديروا ال niveau الا كان كيفوت لينا 90% كتشعل لينا واحد la lampe، ولا هبط على 90 30% تتشعل لينا lampe اخرى. يعني هنايا عندك l'analogique كيتحكم لك في هاد la sortie اللي كتعطيها niveau logique 1 ولا لا 0. في هذا الفيديو غادي نشوفوا l'analogique 100%، يعني عندنا module d'entrée analogique و module de sortie analogique. وكيف ما قلنا باللي راه كاين ال commande ديال 0 10 فولت وكاين حتى commande ديال 4 20 ملي امبير. الفيديوهات اللي كانوا كنا كنخدموهم غير 0 10 فولت. هذا الفيديو تا هو ندخلو عليه حتى 4 20 ملي امبير. لا كيف ما كتلاحظوا معايا، هنا عندنا واحد ال cahier de charges اللي فيه واحد ال compresseur d'air. هاد ال compresseur d'air دايرين ليه واحد système ديال régulation ديال pression. donc هنا عندنا واحد ال capteur اللي كيعطينا ال mesure ديال ال pression اللي كاينه في ال compresseur، شحال وصلات. هذا ال capteur عنده commande de 0 à 10 فولت، يعني مثلا الا كانت عندنا 10 فولت طلع علينا 10 فولت، هذا l'équivalent ديال 20 بار، و 0 فولت هي l'équivalent ديال 0 بار. وهنا عندنا هاد régulateur. هاد régulateur حنا غناخدو هو l'automate ديالنا، donc هو اللي غندخلو فيه ال programme على حساب ال cahier de charges اللي عندنا. وهنا عندنا هاد la vanne هي اللي كتكوموندي لينا في l'air اللي كيدخل، يعني واش ندخلوه كامل ولا نقطعو عليه مره، واش نحلوها كاملة ونسدوها بعض ال pourcentage. وطبيعه الحال هاد la vanne عندها commande de 4 à 20 ملي امبير. كيف ما كتلاحظوا معايا، هنا عندنا هو ال grafcet ديالنا. في l'étape initiale la vanne كتكون مسدوده، وهنا تيبدا لينا ال contrôle، يعني كيبدا ال comparaison. الا كانت ال pression في ال compresseur قل من 20%، la vanne خاصها تكون محلولة 100%، وإلا كانت la pression اكبر من 70%، donc la vanne خاصها تحل تسد حتى توصل 30%. وال pression لو وصلت 92%، يعني ال compresseur راه تقريبا بدا كيعمر، donc خاصها ترجع لينا l'étape initiale اللي فيها la vanne خاصها تكون محلوله، مسدودة عفوا، donc غتكون فيها 0%. وبطبيعة الحال غادي يبقى حتى تهبط، الا كانت عندنا شي utilisation، حتى تهبط لينا على 20% وغادي تحل لينا la vanne à 100%، ولا حتى تهبط لينا توصل لينا 70% ولا اكثر من 70% بعد شوية تحل لينا la vanne 30%. donc غادي ندوزو ل RSLogix، نديرو la configuration des entrées sorties. كيف ما قلنا نخدمو ب l'analogique à 100%، يعني ال module d'entrée analogique و module de sortie analogique. كيف ما قلنا حنايا غادي نختارو module d'entrée analogique en tension NI 16 V، وغادي نختارو module de sortie analogique en courant، يعني NO 4 V، حيت l'entrée ديالنا غنعتبروه هو transmetteur وال sortie هو la vanne، و la vanne عندنا 80 ملي امبير و transmetteur من 0 10 فولت. donc غادي نخدمو بالطريقة ديال SCP اللي هي سهله. donc غنمشيو ل palette d'instructions، غنجبدو SCP. هنا l'entrée غادي نعطيوه l'entrée ديالنا I 2.1.0، و l'entrée min هي 0، عفوا عندنا 0. L'entrée max، حنا خدامين en tension، غناخدو 32767. L'échelle min هو 0، l'échelle max هو 100%، و la sortie غنختارو عند N7 2.0. من بعد غادي نديرو la comparaison، donc غادي نزيدو عند ثلاثة سطوره ديال ال comparaison. ال comparaison الاولى عندنا هي هذه: اذا كان عندنا ال pression اصغر من 20%، يعني less، اصغر قطعا، donc عندنا less. هنا غادي نديرو، المهم غنديروهم كاملين. هنا عندنا less وال sortie ما غاديش نختارو هاد ال sortie بحال هادي، هادي تتعطينا غير في ال tout ou rien، donc غنختارو move، نقلبو على move، هي هادي، يعني كدير لنا transfert ديال هذيك la valeur numérique لهذيك la vanne اولا ال module de sortie. و la comparaison الثانية اللي قلنا هي اكبر قطعا من 70، وال comparaison الثالثة اكبر قطعا من 92، donc بجوج ما يكونوا بحال بحال. نختاروا GRT ونختاروا معها move، نفس الشيء نديرو copier coller. Donc بقات لينا حاجة اللي مهمه، هو انا هاد la sortie هي اللي غنديرو بها la comparaison. Donc غنديروها كاملين، غنديرو هنا في كاع les sources A ديال هاد les comparaisons، حيت هي اللي غنقارنو بدلالتها. OK، وهنا في l'S عندنا 20% و70% و92%. Donc هنا l'S 20% اكبر قطعا من 70% واكبر قطعا من 92%، 92%. OK، حاجة اخرى اللي غتبقى تعاود عاوتاني هي في هاد move، في هاد move عفوا la destination هي la sortie. Donc هذيك l'adresse ديال ال sortie اللي عندنا في ال module. Donc غنختاروا هاد ال out module analogique. OK، out 2.1.0 ولا نديرو 2.0 وغادي نديرو ليها copier في كاع les move، حيت عندنا غير vanne وحده. Donc عندنا غير sortie وحده، كل مرة غادي نصيفطو لها adresse في شكل او la valeur في شكل. Donc بقى لينا دابا هاد les move، عندنا لا كانت عندنا ال pression اقل من 20% كيف ما قلنا هنايا، ال pression لا كانت اقل من 20% la vanne خصها تكون محلولة 100%. وكيف ما قلنا حنايا عندنا عاد ثلاثة ديال les échelles اللي هما هادو. عندنا ملي كتكون عندنا zéro محلولة 100%، يعني عندنا 20 milliampères و l'équivalent ديالها بواحد الرقم هو 16384. Donc هاد 16384 غادي نكوبيوها وغادي نحطوها في هذيك ال RS Logix في هذيك move. Donc هنا 100% équivalent ديال 16384. وهنا في سميتو في هاد 70% الا كانت عندنا ال pression اكبر قطعا من 70% la vanne خصها تكون محلولة ب 30%. Donc في هاد الحالة غادي نديرو ال calcul ديالها، هذيك نفس القاعدة، عندنا 70% وعندنا X هنايا، X moins 3277 على 16384 ناقص 3277 كتساوي لنا 70 على 100. Donc X غنخرجوها نديرو calcul numérique غتخرج لنا 12452. Donc 12452 غنحطوها في move ديالها، حنا حطيناها في move ديالها. بقات لينا GRT هذه اكبر قطعا من 92%. Donc حنا قلنا الا كانت اكبر قطعا من 92% غيرجع لينا l'étape initiale، و l'étape initiale فيها la vanne à 0%. وكما قلنا 0% ديال la vanne هو l'équivalent ديال 4 ملي امبير، هو l'équivalent ديال 3277. Donc 3277 غنحطوها في move ديالها. Donc غنمشيو هنا نديرو 3277. OK، دابا غنشارجيو ونسيميو ال programme كيف ما العادة، charger passer online en mode run. OK، passer online هنايا عندنا passer en mode run. Oui، دابا غادي ندخلو له عند هنايا في هاد fichier de données غندخلو ال sortie. هنا كما كتلاحظوا معايا عطينا en binaire، donc حنا خدامين بال analogique غنمشيو en décimal. هذه هي la sortie اللي استعملنا حنايا O 2.2.0. كما كتلاحظوا معايا هنا عطيها 16384، نفسها هذه اللي كاينه هنايا اللي درنا اليوم اللي دخلنا هنايا. Donc علاش؟ حيت هنا في ال sortie هنا عندنا zéro، و zéro اقل من 20%، وحنا قلنا ملي تكون عندنا اقل من 20% la vanne خصها تكون محلولة 100%. حنا نتبعو دائما غير سميتو ال Grafcet، اقل من 20% la vanne خصها تكون محلولة 100%، و l'équivalent ديال 100% هو 16384، هو نفسه اللي كاين هنايا. Donc الا كانت عندنا كبر من 70%، donc مثلا ندخلو هنايا ندخلو 27000، 27000 عطاتنا 82%، 82% كما قلنا كبر من 70%. Donc la vanne خصها تكون محلولة 30%، و 30% غنطول عليكم شوية، 30% حسبنا لها هي 12452. Donc غنمشيو لهاد la sortie كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا ولات فيها 12452. نفس الشيء لا عطينا هنايا في l'entrée هنا عطينا 32767، يعني la valeur هنا غتولي عندنا كبر من 97%. Donc هنا كيف ما كتلاحظوا معايا واخا هنا كيطلع لينا 3277. Donc باللي la vanne راها مسدودة. Donc هذا هو ال programme ديالنا. كنتمنى انه يكون واضح. لا كان شي حاجة ما واضحاش، خلاو لي message ولا صيفطوا لي message على la page ديالنا formation gratuite en automatisme industriel. السلام عليكم ورحمة الله.